كاملين اليوم شفنا هذا المنشور هذا ديال هذا السيد اللي نشر الحكم ديال الطلاق ديالو مع الطليقه ديالو، واللي كيتخلص كما كيقول هو 8000 درهم، وحكمت ليه المحكمة باش انه يعطي نفقه للبنت ديالو مع السكن ديالها 4000 درهم. يعني شحال ولا كيتخلص هذا السيد في راس الشهر؟ كيتخلص فقط 4000 درهم. في هذا الفيديو هذا غادي نعطيكم واحد من الحلول باش انكم تنقصوا عليكم النفقة. 4000 درهم اشنو غيدير بها؟ واش غيقدر يتزوج بها مرة اخرى؟ واش غادي يقدر يعيش بها اصلا ولا يكري بها ولا شنو غادي يدير ليه هذيك 4000 درهم اللي بقات ليه؟ طبعا اي نسويه غادي تخرج دابا وتقول لك لا، خصو يعطي النفقة لبنته واخا النص ديال ال salaire ديالو، علاش يطلقها واخا هي اصلا ما عارفاش شنو المشكل اللي بينه وبين الطلقة ديالو. ولكن جميع هاد البنات هادو بدون استثناء الا شديتيها وقلتي لها واش تبغي ولدك اللي ولدتيه وربيتيه وكبرتيه وصلتيه باش انه يتخلص 8000 درهم في الشهر، واش تبغي يعطي للطليقه ديالو 4000 درهم من هذا ال salaire وتبقى ليه فقط 4000 درهم؟ تقول لك لا ولدي، لا ما نبغيش ولدي. واش تبغيها لخوك؟ لا، تقول لك ما نبغيهاش لخويا.